يستما دايتما مزران نغد ديما ناين نا القنانو نغد تبادوتين وغماس اليوتيوب إيجايدا غدو السوسميي أداغ ديون درو غصاد غالفيديوهات يا يويز يشنان يغوديان يحلان يظلم يفولكين ونزور مقران أنغار ينظورن أنغار نروايس أنغار يمديازن أنغار ينضامن أنمغور نروايس ددس نروايس إيجلين ومتان محمد والحسن أجاحود يويزاد اللي سكر ليغد ليغ يفو صلبارا أنغد ليغ يفو غماس وماز لي سكرن ليغ ديكشن فرنسا أسكواس نيفض تزطي ماد دكومرا دسين إني دكومرا ديا دسين 1982 نيغ صول غياد في زود غيكا أشكو قوتني يونان في تغوصا يفضت وسكواسو يفضت تزطي ماد دكومرا ديال نغد 1981 اللي غي يزميم تاسفيفت اللي غينا اللي غي سولف وقرن اللي غي قلبون اللي غي سول غاكودان في تماكيد دو مزروين تمازيرت نيختا اللي يزميم غاكودان يزميم حتى ختا اللي غي يناير قيادة البنسيرت فاطمة تيهيت مجاهد في السمت غزوار وذا تزنف تاكانت استيتيويم ني غاكودان اللي ختني زميم تاشخاز الكونطرا داو سكواس واضا نتا ترابوت نعبد الرؤوف نعبد الرحيم التونسي دانس فرنسا ناني رول ديال توك نتغاوسيوين من بعد سمون اللي غيادي مدة قد تفوق تسفيفتان اللي غيز فقدان المخزن اللي غيز فقدان يميك أن نتماكيت دماسي ماغ تماكيت سمونت يولي داري زميم قنتي نق نيغ اللي غدي كويز شكون قوتني ونان قلت ما إنا نوش كاد نسقاد دا كلون فعلاس نطرقاس نطوهوت وش كاد 4 ساعات تقليت ولكن تحيت مجاهد زوج المغربات باش أنا نسرس تيبقى غي يسكيل النقط على الحروف نتا تحيت مجاهد كويز نغربات أخت نزوج لا ديستي نسين دار واللي داري تكويز غلوسيون 76 واللي داري كويز نتا تضمني البوليس التورا الناس نكاون تضمني كادير كاسيسترا من كارت تضمن نسين دارس كان صيفط نتي شو قادر يتلقاس الوكيل هو قادر دار القضاء التحقيق يثبت فلاس الوكيلاتي نيختي هاد عاود غنيخت لا نمدنا غاكودان اللي كانين دوكال ناس دي حبيب نسنا ماركنس كينا يتمازرت ناس كين طفو 60 تقريبا بدرت ترتي تقدر تحترام كل تحترم خت مازرت نقولو تلايدا وزيكيلا غير بنسيرن نيغ لي غيفو غاكودان 82 سكرنيات الدورة حتى تيوريقين اللي سنك شمس اللي نبي اللي سنك شمس السينما الباهية غي سكر يويزا التراجيسنت يكون ريع هذه السهرة لفائدة الجمعيات الخيرية الإسلامية بالمغرب هذا الكيسي اللعب وكان ريغاون زري غيوزا تيلا راغيس يمكن تسرتي تيلي غيس يمكن تماكيت تيلي غيس يمكن غير اللي غيسولف هو اللي سنانين هاتي رول هاتي يسكر هاتي تيامات راي تيميز هاتي شيرول هاشكون قلتني ونا ناخد اللي غيفتاس فرنسا ناني يرول ايوا يسولف اللازم سنغاي بركا كندغما كلو تيني مويلا سنو كان كل ناري الشاكورا يسولف وتنازير تي هرمات نتيك يسولف اللازم يسولفوا اللي تزنين دان يسولف توك التومار من بعد يسكرو يطلغات ثلاثين تاري الحرمات بليجي لا نغفوس الحرمات قضي بلا نفلاك يا دلال
اللي دروح هناك الحرمان دوديني غمانيين السكلاسن تيد الخاتمي لانا موحدين دول الذهب تشوفون الحرمان الذهبي لا غيمي كنتو خسينا كايس تشوفون المهم اسمو ميداغيس فولكي نغد في الزين ني هذا زدريغ واخا تسجيل هاكو دان شويه ورداخ تزميم مزيان الا يمكن الكوي تغلا غالت السينما ولكن تقا كرا ودارين كي اللي قالين اللي ترينين انا زورا ام قران هاتي كذا تقا يا ربي السلامة
السكين كده عسوس العافية ونشعر برا ديس حراش في الداغة ونشعر برا ديس حراش في الداغة واللي نروح نصدق شط معاه في الله كاني وانا إلا دي قربة دارتي نكني وانا غوردها ولاتي فلوس السينة
فرحة إذا كنت درتي فرحة في الله فالطمان غرق الزهرية فالطمان زوز حنيتو يا لطيف صدغني سطليني العدو صدغني سطليني قومي قلي القرش كرش مسافنتي ساعة زيك الواس انتيرانا داستي وينكي ونكيلو علينا زيك شمتي في الزوتين فغر شقلو زيك شمتي في الزوتين راهي الناس والله يسلفو الدرب ولا تيميطاج كيسلفو الدرب ولا تيميطاج وزودك يا الصحفية بديت لها وزودك يا الصحفية زرعني الرجال حقيرة تعالى هلا غلاوتي نيتها سلطنا ولا نحزنهم ربي نغسي سميو ورانا كان الغلاظة ربي المصافي تحل يرينا غير لاعب يقتل الناس وصورنا واللي جنب البشرة ولا وين نار ولي ولا غزة ولا مسلانة كنا إسرائيل غير بتصير الطويلة ورسول تقول الترجمة ورسول الغلط اللي نايتي وريك مسكين اختصاصين غير دنيا الطويلة القرن خواتها غير دارها الفوقانية اللي خرجت والدورات نصر باساها عطوزو الصدق الاختيارات إلا اللحظة البابوري اللي في المطار غرون تصلحوا جوج أغرار وغو غراس يستربي كنا الشياطين الصغير اللي ندخل نقول التنين ولا سلقان نقول لي الشكوراي ونستربي كنا الشياطين خنيرة وركازي كتورة تقرم غي قال واني راه قد سنتني معاه بيوسيني سلان ونوري بيوسيني سلان ربما يتزلى غزو غدا كاسو منازع هاي برقاق داغنا التنيمة والناس نواني ولا ريش ورايا اسمي خوتنا زيتي حرامات انتيك هلاقني وريد داخسس الشيطان عند الغرب استراب ونسوسو مسكين عمري ومضانا أنا غير الدراري اللي جيت في اللاغة ماتي نزلت في الصباح ورجوعي نسبح وخايا نحرفه رجوعي نسبح وخايا نحرفه رجعي في الخليج ورا أسوان الإيماني
إجليس نغاية ما تسجيل تزميم ورباهرة فوق، ولكن هن إلا غير ذكرو مار يفولكين اللي يسكر إجليس غادي يقرقيسي منا وطغوسيوين يقرقيسن تيسي غانطا زود أكوازتين غدا الصحافي يقرقيسن تيولي أسنا نيرور ورد سولا قيكشن يقرقيسن مسوري انت ضد وقليد ماسي ضد نولي النسوة وقليد زنتني واللي قادي مازالنا يطونمان غادي ينتقد الحكومات اللي لا يغودان يقرغيديات توقت تغاوسيوين اللي غير لان كونينيتي مازيغن من شقور رضنا يسوال تمازيغت من شقيرانا يسوال تصنطي يكران تغاوسيوين لورغينينتين ورقوا يتصنطي ينكني ورقوا يسنى مانتيني ولا مانكا وكان لاسول مانتيني لاسول ميتون ننفو نزورات مقورن هاتي غير ما غاتي خطوفا ما كليسني غنوفا عنلكم غنشقلي كان غالي غدار اليوتيوب باش هذا غيطلق نسكر اون لايف نسكر الفيديو كان مباشر نتجمع دايت ما تنخر نتناقش نسمو كل مسائل اللي راه شكون انك غرطفت 1000 ابوني 1000 المشترك وراد كفكين غير اللي غراد الهامشان اللي غراد تسكرت اللايف وكان كيري غتسكر اللايف باش مدن اللي داروا اللي يسيسفيون فول ماشي غير البنسيره حتى تولد الدخس سيان اللي كان المقارن نساتي كان رئيس الحوش ابراهيم بيتي مناوي ويزن نساد داري لان يا ناي خصنا رسيست اللي غورتو فيه هو اللي زوارن العيون اشكون سينا الا العيون وساكا العيون هادو ساكا وغراس نتفراوت دار احمد وموح تالي غينا فرحان تتسالى عيونا يرد الكمغي حتى ندفول كي نتا تدرسي زوارن ورتو فيه اما الباقي كله الاغلبيه ومرق نبيتي يويزن نبيتي لان داري يلي داري حتى وما اختلي سينا نتا ورتيوفيت الطياره اللي ضرن غيداو تانان يا توكتو مرق نبيتي اللي ما قرن حتى الالحان زند
اختالي غينا والبنسير تفروخت معني ترات ولدي ما داتمون بيتي قلبت نتينا كيسا تمغارت معني ترات فوقي ورقاز نسي اختاد العيوني تتقع دار بيتي نتنيت غايشو حتى نتفوق قرنا سكوسانيت بالضبط شهر 882 وكاني ياتوك نتغاو شوين هاتي لا نترتنتي بغيت قدام وين كليسني غير توفام هذا ادور تبدل القناه شكون يغورن لك ما كليسني يغورن لك ماغين هتوراك فكين الهامشان اللي غرات تسكارتون لايف ولا اللي غرات تكا توكار تنميرت نون ايوز النون اركن باهرا بس ميرخ ارتيكليتي 2 اختنا رباري ويزيرنين ارتس شيفتي